السلام عليكم ومرحبا بكم على www.dailystone.com. حنا غادي نديرو اليوم ان شاء الله لو كور الخامس ديالنا بارابور لالغوريثم والكور الثالث بارابور لي ستركتور ايتيراتيف. دونك نبداو على بركة الله. فوالا دونك لي ستركتور ايتيراتيف ما فيها باش نذكرو هما اللي تيتسماو بلي بوك permettent d'exécuter plusieurs fois de suite une même séquence d'instructions. هاد les instructions اللي كيكونوا وسط لا بوكل كيتسماو لو كور دو لا بوكل، و chaque exécution ديال لو كور كتسمى soit une itération ولا un passage dans la boucle. دونك قلنا كاين 3 تيب ديال لي بوكل. كاين لو تيب طونكو اللي كنحطو فيه لا كونديسيون في الاول واللي يقدر ما يتيكزيكوتا حتى شي مره. كاين لو تيب الثاني هو الريبيتي جوسكا اللي كنحطو فيه لا كونديسيون حتى الاخر، يعني لو كور ديال لا بوكل كيتيكزيكوتا على الاقل او مينيموم اون سول فوا. وعندنا لو تيب الثالث اللي هو بوغ، اللي هو غادي نشوفوه اليوم ان شاء الله بحول الله. دونك نبداو. اول حاجه غنديرو لو فورماليزم ديال لا بوكل بور. دونك اول حاجه حنا عندنا l'initialisation. دونك هنا كنبداو بالانيسياليزاسيون، من بعد كتكون لا كونديسيون. الا كانت لا كونديسيون محققه فحنا تندوزو تنديرو مجموعه ديال لي انستركسيون، من موراها كتكون لانكريمونطاسيون وترجعو عاوتاني هنايا لا كونديسيون ديالنا. في حاله ما لا كونديسيون ما كانتش محققه فحنا تنخرجو. حاجه واحده اخرى بالنسبه لا بوكل بور، فحنا كنحتاجو لواحد لو كونتور، واحد لا فاريابل اللي كنحتاجوها كتسمى لو كونتور. هاد لو كونتور هو اللي كنديرو له هنايا لينيسياليزاسيون وهو اللي كنديرو ليه لانكريمونطاسيون. وهاد لو كونتور ما خاصوش او نيفو ديال هاد لي انستركسيون اللي تيكونوا فوسط لا بوكل ما خص يكون فيه حتى شي تغيير، يعني ما يكون عليه حتى شي تاثير، حتى شي انستركسيون اللي كتاثر لينا على هاد لا فاريابل. فوالا دونك غنمشيو نشوفو لا سانتاكس ديال لا بوكل بوغ. دونك كنديرو فاريابل، يعني لا فاريابل اللي قلت لكم داك لو كونتور reçoit la valeur initiale، هادي هي l'initialisation، a la valeur finale. هاد لا فالور فينال هي اللي كنستعملوها في لا كونديسيون، يعني هاد لا فالور فينال هي اللي كنقارنوا واش لا فاريابل وصلت لا فالور فينال ولا لا باغ الفالور دو با. هاد الفالور دو با كتساعدنا في لاكريمونطاسيون، يعني واش انت باغي تاكريمونطي بواحد، باغي تاكريمونطي بجوج، باغي تاكريمونطي بثلاثه ولا بناقص واحد. لحقاش لاكريمونطاسيون هاد لا فالور ديال لانكريمونطاسيون تقدر تكون بوزيتيف كما تقدر تكون نيجاتيف، وتقدر تكون هاد لي تيب كو سوا ديال لا فاريابل ولا لا فالور انيسيال ولا لا فالور فينال ولا الفالور دو با يقدر ياخذوا لو تيب سوا ريال سوا لو تيب اونتي. ما تدوخش، هادشي راه ساهل، واخا تبان لك هنا فيه كثرة الكتابة فاحنا ساهل وحنا غنبسطو. قلت لك تنديرو بوغ وتنديرو فاريابل اللي هي لو كونتور اللي كنستعملوه حنايا في لا بوكل ديالنا بوغ. علاش حنا كنحتاجو لا بوكل بوغ؟ فحنا كنستعملوها ملين كنكونوا عارفين شحال من مره غادي نبوكليو. يعني انا الا كنت عارف بانني خصني نبوكلي 4 المرات فانا اوتوماتيكمون غنفكر في لو تيب بوغ وكندير واحد لو كونتور. هاد لو كونتور هو اللي غيساعدني باش نحسب شحال من مره كنبوكلي. وهاد الفاريابل اللي هو الكونتور فانت كتعطيه لا فالور انيسيال ولا فالور فينال، يعني منين غيبدا وامتاش غيسالي. وهذيك لا فالور فينال هي اللي كتساعدنا في لو تيست دو كونديسيون، واش لا فاريابل وصلت لا فالور فينال. وصلت لا فالور فينال تخرجوا من لا بوكل، ما وصلتش لا فالور فينال فاحنا نبقاو كنبوكليو. اما فيما يخص هاد الباغ فالور دو با، هاد لا فالور دو با هي اوبسيونيل، بغيتي نتا ديرها ما بغيتيش فهي باغ ديفو لا فالور دو با هي واحد، يعني لاكريمونطاسيون كدوز بواحد، يعني واحد جوج ثلاثة، يعني ما بين بوكلاج وبوكلاج كنزيدو واحد. يعني لا فاريابل ديالنا اللي هي الكونتور غتبقى الا ما درتيش نتا هاد بار فهي اوتوماتيكمون تبقى تاكريمونطا بواحد
بواحد. اما انت لا بغيتي تشونجيها فكتزيد هاد باغ كتعطينا لا فالور ديالك. يعني باغ اكزومبل بغيتها تولي بجوج غدير باغ غدير هنا دو وفيغ غدير لي زانستركسيون ديالك فان بوغ. في حالة انت ما بغيتيش بانها بغيتها تبقى لك بار ديفو فانت اوتوماتيكمون غدير لها هادي بحال هكا ما محتاجاش. يعني غادي دير لا فالور انيسيال لا فالور فينال فيغ وغدير لي زانستركسيون هنا اللي بغيتي ديالك وفان بوغ. دونك كونترول زد نرجعو هادشي علاش. دونك هنا قلنا كيكون عندنا واحد لو كونتور اللي كنديرو له لينيسياليزاسيون. هاد لو كونتور عباره على اون فاريابل اللي انت كديكلاريها في البدايه. فاش كنديرو الالغوريثم كنعطيوه السميه كنديرو فاريابل وكنعطيو لو نون ديال هاد لا فاريابل. من بعد فاش كنجيو لا بوكل فحنا كنينيسياليزيو هاد لا فاريابل كتعطيها بغيتي باغ اكزومبل بغيتي تبدا من زيرو بغيتي تبدا من واحد وتسالي ليك في 100 بغيتي تبدا ليك من جوج وتسالي ليك في 20. من بعد فهو اوتوماتيكمون لا بوكل انت كاع ما كتحتاج له دير مقارنه فهو اوتوماتيكمون كتقارن واش لا فاريابل وصلت لا فالور فينال. وصلات ايه نخرجو ما وصلاتش نكملو نديرو لي زانستركسيون ديالنا. ولا انكريمونطاسيون لانكريمونطاسيون هي اللي قلنا لو با شحال انت بغيتي في هذاك لو با يكون واش بغيتيه بواحد ولا بغيتيه موان 20 ولا بغيتيه بثلاثة ولا بغيتيه بسبعة شحال ما انت بغيتي شحال ما انت مسلكك. يعني انت وشنو مطلوب منك انت كدير لو با على حساب داكشي اللي انت باغي. ها دونك هنا جو كرو كو سي كلير. دونك initialise une variable de boucle اللي كتسمى le compteur, incrémente cette variable à chaque pas, vérifie que cette variable ne dépasse pas la borne supérieure. La borne supérieure هي la valeur finale. وكما قلنا لك بأنه كل مرة درتي ان باساج دو بوكلاج فهاد الفاريابل كتاكريمونطا بشحال سولون لو با اللي انت داير. اذا الا كنتي انت داير ان با دو 1 الفاريابل غتبقى تزاد بواحد. الا كنتي انت داير لو با دو 2 غتبقى تزاد بجوج. الا كنتي انت داير موان 1 غتبقى تنقص موان 1. فوالا. وهاد vérifier que cette variable ne dépasse pas la borne supérieure هي لو تيست دو كونديسيون. يعني واش هاد لا فاريابل وصلت لا فالور فينال. صافي هذا ما كاين. هادشي اللي خصك تفهم. الا فهمتي هادشي اللي شرحت راه كافي. راك انت فهمتي شنو هي لو برينسيپ ديال لا بوكل بوغ. وحنا اساسا درنا هاد لا بوكل داروا الناس لا بوكل بوغ باش نتايا دير واحد لونسومبل ديال لي انستركسيون تعاودهم واحد لو نومبر دو فوا اللي انت باغي. فوالا غندوزو نديرو واحد ليكزيرسيس باش نفهمو اكثر كيما العاده. فالإكزرسيس شنو تيقول établir un algorithme qui affiche 10 fois le message bonjour. دونك عندنا واحد الالغوريثم اللي هو ساهل بسيط وواضح. شنو هو هذا الالغوريثم؟ بغيت انا نافيشي ليوتيليزاتور ميساج اون فوا هو اكزيكوتي البروغرام تافيشا ليه ميساج ديال بونجور 10 د المرات. دونك حنا غادي نديرو واحد لا بوكل 10 د المرات. هذا هو المطلوب منا. دونك كيسكو جو فو afficher le message bonjour 10 fois. Comment faire boucler le message bonjour. دونك نشوفو كيفاش درنا التخراج. الغوريثم دو بوكلاج خليت السميه فاريابل. حنا غنحتاجو واحد لا فاريابل اي. هاد لا فاريابل اي هي لو كونتور ديالنا اللي غنستعملوه في لا بوكل بوغ دو تيب اونتي ديبي كيما العاده فان. فانا جيت درت بوغ لو كونتور ديالي اللي هو اي يمشي من 0 حتى ل 9 وفي وسط في كل مره فأنا بغيتو يافيشي ليا لو ميساج بونجور. écrire entre parenthèses entre guillemets bonjour. fin pour. نعاود pour i اللي هي هاد لا فاريابل اللي ديكلاريت في الاول اللي هو لو كونتور ديالنا من 0 à 9 faire écrire message bonjour. دونك مادام ما درتش انايا هنايا ديك باغ وعطيت لو نومبر دو لا فالور ديال لو با فهي غتبقى بار ديفو واحد. يعني اي اشاك فوا غتبقى تاكريمونطا بواحد. يعني فانا جيت لهنايا ديبي غيوصل البروغرام هنا بوغ اي الون دو 0 à 9 هي اوتوماتيكمون حنا في لا ميموار كريينا واحد لا فاريابل سميتها اي.
فوالا اللي سميتها اي الون دو 0 à 9 يعني انا انيسياليزيتها في 0 افيشيو الميساج بونجور. يعني حنا بغيت نفكرك هنايا شكنا درنا، فهي اول حاجه الانيسياليزاسيون، من بعد لا كونديسيون كان اكزيكوتيو لي انستركسيون، عاد من بعد كطرا لانكريمونطاسيون، فنفس الشيء غيوقع هنا. فحنا درنا الانيسياليزاسيون اللي هي زيرو، من بعد غنمشيو نشوفو لا كونديسيون واش محققه، واش اي واش زيرو كتساوي ولا وصلت لا فالور فينال اللي هي 9، لا ما وصلش ليها، صغر منها. دونك غنكزيكوتيو لي انستركسيون. شنو هما لي انستركسيون؟ الانستركسيون حدا هي بونجور، دونك غيتافيشي عند ليوتيليزاتور ميساج بونجور بيسكو مكتوب اونتر كيوم. مورا بونجور قلنا شنو كتوقع، من بعد هنايا لي انستركسيون عاد كطرا لانكريمونطاسيون. فوالا دونك لانكريمونطاسيون من بعد من هاد الميساج، دونك تدخل لانكريمونطاسيون. لانكريمونطاسيون بيسكو حنا ما درناش ليه هنايا لو با، يعني بار ديفو هي واحد، يعني اي غادي بحال عندنا واحد لانستركسيون اخرى اللي كتقول لنا اي ايكال اي بلس ان بحال هكا. دونك اي غادي تولي هي واحد. غادي نجيو عاوتاني غادي نشوفو لا كونديسيون ديالنا، واش اي وصلت لا فالور فينال اللي هي 9، لا ما وصلتش، عاود افيشي ليه الميساج بونجور. انا هنايا غنزيد واحد ليسباس، نزيد هنايا اسباس، لا اسباس، فوالا دونك يتافيشي ليه هنا ميساج بونجور بي ماجيسكول، بي ماجيسكول، فوالا فوالا تافيشي ليه الميساج بونجور. من بعد عاوتاني غطرانا لانكريمونطاسيون، يعني اي ايكال اي بلس ان، يعني غتولي جوج، وهكذا. واش جوج وصلت ل9؟ لا ما وصلتش ل9، افيشي لي عاوتاني بونجور، وطرا لانكريمونطاسيون اي غتولي 3، وهكذا. حنا كون بغينا نبدلو باغ اكزومبل نديرو بار 2، فوالا كون درنا لو باغ 2 ونديرو لا فالور فينال باغ اكزومبل هنايا هي 6، منطولوش بزاف بالراحة، فوالا دونك هنايا اي لا فالور انيسيال 0 صافي. دونك غنجيو طرات لينيسياليزاسيون، من بعد موراها غنتيستيو واش اي وصلت ل4 لا ما وصلتش ل4، غنبداو اكزيكوتيو لانستركسيون يعني بونجور هي غادي تكتب لينا، موراها طرا لانكريمونطاسيون. لانكريمونطاسيون ديال شحال؟ ديال جوج، يعني بحال قلتي عندك واحد لانستركسيون كتقول لك اي ايكال اي بلس 2، يعني شحال تولي اي؟ غتولي هي جوج. جوج غادي نتيستيو عاوتاني واش جوج كتساوي ولا وصلت لا فالور فينال، لا مازال ما وصلتش، يعني غنكزيكوتيو لانستركسيون. لانستركسيون ثاني تطلب لنا نديرو بونجور، طرات بونجور عاوتاني طرا انكريمونطاسيون اي ايكال اي بلس 2، جوج بلس جوج هي 4، دونك اي ولات 4. نجيو غادي نشوفو لا كونديسيون، واش اي وصلت لا فالور فينال ولا ما وصلتش لا فالور فينال، وصلت لا فالور فينال غادي نخرجو بحالاتنا وسالا البروغرام ديالنا. فوالا دونك حوايج اللي بغيتك تعقل عليهم، لا بوكل بور درناها لواحد سميتو لا ستركتور ايتيراتيف اللي انت عارف شحال مره بغيتيها تعاود، عارف شحال مره بغيتي تعاود ديريكتومون غتمشي لا بوكل بور.
هاد لا بوكل بور انت كتحتاج ليها ديما لواحد الكونتور، حقاش هو اللي غيبقى يحسب لك. مادام انت بغيتي 4 المرات خاصك واحد الكونتور اللي غيحسب لك واحد جوج ثلاثة 4. هو هذاك لي فاريابل اي. هذيك لا فاريابل اي مادام انت باغي تعاود 4 المرات فانت كدير لها لا فالور انيسيال لا فالور فينال، وكدير لو با ديالك بشحال بغيتي طرا لك هاد لانكريمونطاسيون. واش بغيتي طرا لك بار ان با واحد جوج خمسة موان زان، حقاش هاد لا فاريابل اي ولا لو كونتور ديالنا يقدر يكون ريال كيما يقدر يكون اونتي. فوالا، وكدير لي زانستركسيون هنا ديالك، وبغيتك تعقل بانه l'initialisation, la condition, les instructions عاد l'incrémentation. Condition, instruction, incrémentation. Condition, instruction, incrémentation. Condition ما تحققاتش كنخرجوا من لابوكل ديالنا ساليين. هادو هما الحوايج انا اللي بغيتك تعقل عليهم. حاجه واحده اخرى غنعطيكم معلومه مهمه. بنادم فاش كيدير الناس اللي كيستعملوا الالغوريثم بعض المرات كيوقع لهم واحد اللبس ولا واحد المشكل، هو فاش لو نومبر دو فوا اللي غيتعاود فيه هاد لا بوكل بوغ. سهله، غنعطيك قاعده اتعقل عليها ابليكيها ما يوقعش لك مشكل. بار اكزومبل انا بغيت نعرف هنا شحال من مره غادي تكتب لي هاد بونجور في ان با ديال، يعني ان با نورمال ديال واحد. انا غادي ندير 4 زائد 0 بلس 1 كتساوي شحال؟ كتساوي لينا 5. اذا هذا غيتافيش لنا ميساج 5 المرات بالعربيه. اوترومون دي يعني لا فالور فينال موان فالور انيسيال بلس 1. يعني لا فالور فينال ديال لو كونتور ناقص لا فالور انيسيال زائد 1. يعني انا لو حطيت بار اكزومبل بديت اون فالور فينال اللي بغيتها هي 9 وبديت لينيسياليزيت بزيرو زائد 1 كتساوي 10. اذا انا لا بديت بصفر ودرت لا فالور فينال هي 9 فانا غنافيشي الميساج 10 المرات. طبق هاد القاعده بالنسبه للبا ديال واحد ما غاديش تلف، وغادي تعرف شحال من مره انت كتيكزيكوتي داك البروغرام. فهذه هي الحاجه ولا رومارك الاخرانيه اللي بغيت نقول لك. دونك بهذا كنكونوا سالينا لي 3 تيب اللي كنستعملوا في لي بوكل. دونك انا غادي نختم بواحد لو ريزومي، حقاش اي واحد دابا كاين شاف لي فيديو لي توتوريال ديالنا بارابور لي بوكل غيقولك امتى انا غنستعمل طونكو، امتى غنستعمل ريبيتي جوسكا، امتى غنستعمل بور. فانا شيماتيزيت ليك هاد لو بتي شيما اللي نتايا غطرح على راسك جوج ديال لي كيسيون غتعرف بان اين بوكل انت غتستعمل. لا كيسيون الاولى واش لو نومبر ديتيراسيون كوني، يعني واش انت عارف شحال من مره بغيتي غتبوكلي. الا كنتي انت عارف شحال من مره غتبوكلي فاوتوماتيكمون غادي دير لا بوكل بوغ. ما كنتيش عارف شحال من مره غتبوكلي غتعاود تسول راسك واحد السؤال ثاني، واش هذاك لو بروغرام ولا لو تريتمون اللي باغي انت تيكزيكوتي واش خصو او موين تيكزيكوتا اون سول فوا. يعني واش على الاقل هذاك لو تريتمون ولا لي زانستركسيون اللي انت عندك وسط لا بوكل خاصهم يتيكزيكوتاو مره واحده على الاقل. الا كان هذاك لي زانستركسيون خاصهم يتيكزيكوتاو مره واحده على الاقل فانت غادي دير لا بوكل ريبيتي، غدير لا بوكل ريبيتي. الا هذاك لي زانستركسيون ما محتاجينش يتيكزيكوتاو او موان مره واحده فانت غادي دير لا بوكل طونك. نعاود، كنتي عارف لو نومبر ديتيراسيون غادي دير لا بوكل بوغ، ما كنتيش عارف غادي تعاود تشوف واش انت محتاج هذاك لو كور ديال لا بوكل يتيكزيكوتا او موان اون سول فوا. لا كان خصو يتيكزيكوتا اون سول فوا او مينيموم غدير لا بوكل ريبيتي، ما كانش غيتيكزيكوتا او موان اون سول فوا فانت غادي دير لا بوكل طونك. دونك بهذا غنكونوا انتهينا من لي بوكل ديالنا لي 3 تيب كسوا طونكو ريبيتي ولا بور. جيسبر نكون توفقت بانني نشرح هاد لي 3 تيب كما خصو وما نكونش نسيت حتى شي معلومه، ونكون كنت واضح بالنسبه للشرح
سورتو في لا بوكل بوغ اللي هي فيها 3 ديال لي زيكسبرسيون اللي فيها l'initialisation و لا كونديسيون فيها l'incrémentation. دونك خاصك تحفظ غير داك الترتيب ديالهم وما غاديش تدوخ. وفوالا نتمنى لكم الخير، ونتمنى بانه داك لي كور اللي درنا يكونوا واضحين، ونتمنى لكم التوفيق، وتنشكركم على المشاهدة. وما تنساوش كما العادة تسيبورتيونا على www.dailyston.com، وبالنسبة للشين ديالنا في يوتيوب، و اوسي لاباج ديالنا في تويتر اي فيسبوك. دونك عاونونا نتوما بلي جيم ديالكم، ولا كانت شي غومارك فنيزيتي با اوسي. وراه عندكم لادريس اللي هي contact@dailyston.com، صيفطولنا فيها لي ميساج ديالكم، لي غومارك، لي دوموند، n'importe quoi. Donc je vous remercie.